السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم في هذا الفيديو غنشارك معكم كيفاش لصقت ليد في المطبخ ديالي، وغنشارك معكم طريقتي في تنظيم الثلاجه. فخليكم معايا البنات. واول حاجه البنات هي هاد الليد هذا خديته من بريكوما، دير 26 درهم ونص المتر. يعني خديته البنات، خديت هنايا 3 متر، لان ما يمكنش لكم تقطعوه لان كيتقطع من يعني على متر عاد باش كيتقطع. فانا خليت ديك الزياده، قلت غنزيدها كلها في المطبخ. هنا راني بديت كنلصق فيها البنات من واحد الجهه. دوزته هنا من تحت هاد الطاجيرات هادو اللي عندي كيف كيبان لكم. وهنا بقات لي هاد الشياطه هذه اللي شفتو ما يمكنش ليا نقطعها، فانا هبطتها من هنايا باش غادي ندوز الخيط لارونش اللي هنايا، لان بعيد عليا البريز ديال الضوء. فانا غادي ندير هنا لارونش. غنحتاج البنات هاد اللصقه ديال دوبل فاس هي اللي غنلصق بها. هنا كنت خديت البنات هذيك اللصقه ديال 5 دراهم، فكيف شفتوا راني حيدتها لان ما لصقاتش ليا، غلصقات غير ديك الساعه واحد شويه وهو يبدا كيتحيد. خديت هذه ب 12 درهم. صافي غنحتاج غير مقص. هنا راه جربتها البنات، راه شفتوا بقات لاصقه ليا تما. وصافي غادي نكمل هادشي اللي باقي ليا عندي من هنا غنكملو. وغادي نقطع غير بحال هكا البنات، يعني كنقطع غير طريفات صغيورين بهذه الطريقه هذه، وكنلصق. يعني ما كنزولش ليهم ديك اللصقه الثانيه هذيك اللي الفوق كنخليها. غنبقى غادي ماشيه بحال هكا البنات حتى نكمل هاد الليد عندي كامله اللي هنايا. هنا درتها من بعد شويه شويه. نتوما الا بغيتو ديروا اللصقه كلها هي راه غادي تهز لكم يعني بزاف. صافي هنا من بعد ما لصقتهم كاملين غنبدا نزول داك اللصقه الاخرى اللي كاينه الفوق. وغنحتاج واحد اللصقه هذه اللي حيدت هذاك القاعد ديالها البنات، وهو اللي غنبدا نلصق به، لان الا بديت كنلصق بالصبع غادي تلصق لكم البنات في الصبع ديالكم. فخذوا هذاك الطريف ديال اللصقه ديال يعني هذاك القاعد اللي حيدته هو اللي كتبقاو توركوا به بهذيك الطريقه. صافي بحال هكا كي شفتوا راه ساهله البنات في التلصاق. صافي بقى لي غير هاد البلاصه حتى هي غادي نكملها بهذه الطريقه هذه. وكيف كيبان لكم البنات هذه النتيجه، يعني ملي لصقتها راه ساهله البنات في التلصاق. وهذه ديال 12 درهم صراحه زوينه. كي شفتوا راني احتاجيت غير لهذيك اللصقه والمقص. هنا هذا البنات راه ضروري كيجي هذاك ديال باش يشعل هذاك ليد، راه خديته بوحدو ب 25 درهم. صافي غادي نجربوا معكم دابا البنات باش تشوفوا كيفاش الضو ديالو. صراحه زوين بزاف بزاف، عجبني الضو ديالو لان انا ما عنديش الاضاءه بزاف في الجهه هذه. كي شفتوا الكوزينه عندي المطبخ يعني هنايا بلاصه البوطاجي، والجهه الاخرى للهي. غادي ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا البنات. تما عندي السرجم، يعني ما كتدخلش لي الاضاءه بزاف حتى لهنايا. فهذا الصراحه جاني زوين كيف كتشوفوا. وحتى هذه اللصقه هذه راه لصقات. كنت غناخذ السيليكون، ولكن ما عرفتش واش السيليكون غيلصق ليا مع العود ولا لا، حيت انا لصقته كي شفتوا على البلاكار من الفوق. ولكن هذه راه حتى هي لصقات لي البنات، راه حتى جربتها عاد باش بغيت عاد باش وريتها لكم. اما ديال 5 دراهم فما تاخذوهاش. هنا البنات ما ديرش عليا راني حيت في الصباح راني كنصبن، داكشي علاش. المهم قلت نشارك معاكم كيفاش لصقته باش نحيد الروينه كلها في مره. هنا حيدت طفيت هاد الليد باش تشوفوا كيفاش الاضاءه عندي في الكوزينه. وهنا من بعد ما كنشعل الضو ديال الكوزينه كيفاش كيكون الضوء عندي في الكوزينه كيفاش داير. هنا غنعاود عاوتاني نشعلو وتشوفوا الاضاءه كيف دايره، يعني اضاءه روعه البنات. يعني تقدروا انكم ديروا غير هو، كاع ما تحتاجوا انكم تشعلوا الضو ديال الكوزينه. وهنا البنات غنطفي الضو ديال الكوزينه كي شفتوها هويا، يعني غير هو اللي شاعل، ودير لي واحد الاضاءه اللي صراحه رائعه.
وبالليل خلاص البنات واحد الضوء اللي كيبان زوين بزاف بزاف، يعني اللي متردده انها باغا ديرو وخايفه زعما ما يجيش زوين، راه غير خدي البنات على حسابي كيجي رائع. وهذه غديوتي البنات عادي، يعني درت واحد الطويجين اللي بالخضره كيف تشوفوا. هنا من بعد البنات دزت باش ندير الثلاجه، كعرفتوا راه العيد ما بقى ليه والو. هنا رانا خويتها كامله البنات كيف شفتوا، راه حالتها ولات عندي حالتها، راني اهملتها هاد الايامات. فانا خليتها لبنتي هي اللي غادا تغسلها. انا غنمشي نقضي شي حوايج اخرين البنات، وهنا خليتها هي اللي غادي تكمل الثلاجه. هنا زوين البنات انكم تعودوا وليداتكم انهم يعاونوكم بحال هكا في الشقه، لان دابا راه العطله كاينه، مازال في ايامات الدراسه راه كتخليهم يقراو، ولكن في ايامات بحال هكا يكونوا جالسين من ما فيها باس انكم تعلموهم شي حاجه اللي صراحه غادي تنفعهم في الحياه ديالهم. كي شفتوا تبارك الله، راه الله يعطيها الصحه خلات لي الثلاجه كتشعل. وهنا البنات كيف كتشوفوا بهاد المنظمات اللي فات لي شاركتو معكم، هما اللي باش كنظم الثلاجه ديالي. هادو كنت خديتهم غير ب5 دراهم، يعني بشي حاجه رخيصه كتولي بها المنزل ديالك او الثلاجه ولا اي حاجه. راه ماشي بالتاويل بشي حاجه اللي هي غاليه، يعني غير بشي حاجه بسيطه راه تولي بها يعني الثلاجه كيف كنقول لكم في اي حاجه بثمن اللي هو رخيص بزاف بزاف. فهاد المنظمات كيف شفتوا انا كندير لهم هذاك البابي ديال لا كويزين كنفرشو لتحت باش يمتصوا لي داك الماء ديال الثلاجه اولا ديال الخضره. هكا باش كنحافظ على الخضره. هنا الخضره البنات ضروري ما كنغسلها، كنمسحها مزيان نخليها حتى تنشف مزيان، عاد باش كنديرها في هاد المنظمات هادو. كي شفتوا هنايا هذه راه مخصصه البنات، هذه غير الردعات ديال ولدي، هذاك ديال الفرomاج، يعني كل حاجه كتبقى باينه البلاصه ديالها. هنا البنات كندير هاد الشبيكه هذه كندير فيها الثومه. الاخوات بزاف اللي كيقولوا انا الثومه كتخسر ليهم، فديروها في الثلاجه راه اكيد ما غتخسرش لكم. حتى انا كنت كنحطها غير في الكوزينه كتخسر ليا. هنا حاطه هاد الناباج والجليكوز كنحتاجهم البنات بحال هكا في الكاطو. مخصصه هذيك ديال الثلاجه ديرها غير الطامات ديال البنه. هنا كيف شفتوا كان هنا ما بين خضره وخضره بحال هنايا كندير هذاك البابي ديال لا كويزين باش كنفرق به الخضر ديالي بهكا باش كنعرف شنو كاين لتحت وشنو كاين الفوق، وهكا باش كننظم. يعني كيبقى واحد التاويل اللي هو صراحه رخيص وزوين. وفي هاد الطاجيره البنات في المجمد عندي لتحت في الثلاجه البنات دايره فيه هنايا كي شفتوا هذيك السوبير داير فيها الملوخيه الفول الحمص. المهم البقايا ديال الاكل كنديرهم في هذيك السوبيرات. وهاد الطاجيره هذه خليتها باش ان شاء الله ندير فيها اللحم ديال العيد. وهاد الطاجيره هذه دايره فيها هاد الهداند. ان شاء الله غادي نستعملوا في هاد اليومين هادي باش غنخوي هذيك الطاجيره حيت غنحتاجها ان شاء الله للعيد. وكي شفتوا البنات هذه هي طريقتي في التنظيم ديال الثلاجه ولا في تنظيم اي حاجه، راه من بشي حاجه رخيصه تولي بها دارك، ماشي بشي حاجه اللي هي غاليه. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد، دخل لكم بالصحه والسلامه. وباش ما تمنيتوا ان شاء الله ولا عجبكم لا فيديو ديروا لي لايك واشتركوا في القناه، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم.